عسلامة الناس الكل. اليوم باش نشوفو كيفاش نصنعو دي بوطون ونعطيوها دي زاكسيون، كيفاش نعملو لينك من الكود للديزاين ومن الديزاين للكود. نمشيو عنا المين بوان ستوري بورد، لهنا نحطو فيها لي كومبوزون كيما قلنا شنيا فيها الفيو متاعنا، وباش نعطيو دي زاكسيون لي بوطون اللي صنعناهم. طب باغ اكزومبل عنا الفيو هذايا، قلنا الفيو هذايا باش ترانا الاولى لازم نحطولها الحكاية هذايا باش نردوها هي لانشر. لهنا النجمو هذيا نسكروها، فما البوطون هذيا نكليكيو عليه تسكر الوثانية. هنا عنا تكست فيلد هذايا هو ايميل، وعنا بار اكزومبل البوطون هذا باش نشوفو تو نعطيهم لي زاكسيون نديكلاريوهم في الفيو كنترول نتاعنا. عنا الفيو كنترول هذيا كونيكتي للتكست فيلد. شو لهنا عنا الوحدة البوطون هذيا نكليكيو عليها نلقاو كاستم كلاس. عنا الكلاس مربوطة بالفيو كنترول، فما الفلاش هذايا نكليك عليه يهزني الكود نتاعها، هي الكود هذايا مربوطة بالكود هذايا الفيو هذي. بار اكزومبل كان نصنع فيو اخرى، انا بار اكزومبل الفيو هذايا لازم نصنعها الفيو كنترول نتاعها. نجي لهنا نكليكي دروات ونقول له نيو فايل. هنا كوكو تاتش كلاس نكليكي نيكست. لهنا يقول لي ساب كلاس نتاعها شكوني. بار اكزومبل نحنا يو اي فيو كنترول هو هذا، مثلا نسميه مثلا second view controller. هنا يسألني use also create zip file. ليه مانيش نصنع zip file؟ لأن يسألنا شنو اللونجاج دو بروغراماسيون بتاعها. خليوه سويفت بار ديفو، نكليكيو next. هنا يسألنا وين باش نسجلو، يقول لي سجلو في البروجي، نقول له yes create. يمشي يصنعنا second view control اللي هو هذا. نجيو في المين ستوري بورد نتاعنا نقول له بار اكزومبل الفيو هذيا راهي لي للفيو كنترول هذا اللي هو سكند. لأن يطلع لي كليكي اونتري يطلع لي الوحدة نتاعو. تو هذه ما عادش نسحقها لي من هنا، نجم نسكرها من الفلاش هذايا نجم نسكرها هكا ولا نحلها كيما نحب انا. بار اكزومبل نحب انا وقت اللي كليكي هو على البوطون هذايا نافيشي في اللوج تكست، معناتها نقوله مثلا بوطون كليكد. باش نجي نعمل ثم زوز دور هذوما نكليك عليهم يتحلي دو فناتر فيها الديزاين وفناتر اخرى. هنا نمشي نكليك على الفيو اللي حاجتي بها ونسلكسيوني فما مانيويل والا اوتوماتيك. نجم هنا اختار مانيويل، نمشي اختار الحبان، والا اوتوماتيك يمشي يهزني للفيو كنترول اللي ديدي للفيو هذي. معناتها يربط لي الديزاين بالكود نتاعي، ما هو مربوط من هنا مربوط فيه هذايا. بار اكزومبل هذه مربوطه بهذه يهزني الكود نتاعي. كي نكليكي لهنا يهزني الكود نتاع الاخر. هنا كي نكليكي اوتوماتيك، كي نكليكي مانيوال ولي انا نمشيلو ديريكت هكا، نمشيلو بالطريقه هذه. بار اكزومبل نقولو افيشي لي هذا، ممكن نحبو اوتوماتيك يهزني هو للكود اللي ديال هذيك. نجي لهنا نحب نعمل ليزون ما بين الكود هذا الديزاين هذا والبوطون هذه بالكود نتاعها. لهنا نحب بار اكزومبل نديكلاري بوطون، نجي نكليكي دروات نعمل دراج اند دروب لهنا كان باش نديكلاريها البوطون. لهنا يقول لي اوتليت، باش نديكلاريها كاوتليت نسميها مثلا بتن ولا بتن هلو. نجي لهنا نقول له create، يمشي يصنع لي بتن هلو. بار اكزومبل نجم نبدل التكست نتاعها الموجود لهنا وقت اللي تترانا، نقول له البوان سيت تكست ونعطيه شنو التكست نحب نحطوله، والا نجم نعطيه باك جراوند والا اللي هو بار اكزومبل نحب نبدل له التكست نتاعو. نجي لهنا نكتب بتن هلو بوان سيت تايتل، نعطيه التايتل لهنا نقول له بار اكزومبل تايتل مثلا نردو هلو. لهنا بوان نورمال. نجرب نتستي تو. لهنا البوطون
تبقى لي اسمها هلو باش تولي اسمها ما عادش اسمها بوطون، اسمها هلو باش تولي، لأن التكست الموجود فيها هنا باش يولي هلو. نجربو نتستيوها. تو شفنا كيفاش نبدلو التكست اللي موجود فيها. تو نجربو نعطيو اكسيون للبوطون، كي نكليكي عليها نعمل تريتمون. كيما نشوفو لهنا تبدل التكست نتاعها، اما كي نكليكي ما يصير حتى شي. هنا كليكي يهزني للفيو الاخرى على خاطر عملنا الليزون هذي. نجم نحاها الليزون هذي باش نولي كي باش نكليكي ما يصير حتى شي. نعاود نتستي كي باش نكليكي مش باش يصير شي. سينو كان نحب نعطيها اكسيون البوطون هذايا، نجي كالعادة نكليكي دروات. شوف هنا ولت اسمه هلو، نكليكي ما يصير حتى شي. نحب لهنا تو نعطيها اكسيون البوطون، نعمل دراج اند دروب للبوطون لهنا، نجي نعطيها اكسيون تجي نورمالمون تحت الفيو لود، والا خارج معناتها في وسط الكلاس، معناتها في وسط الكلاس هذا مش في وسط الميثود. نجي لهنا سوا لهنا سوا لهنا، نجي نعملها دراج اند دروب دروات كيما العادة. كليكي دروات نكليك عليها، نجي هكايا ونقوله هنا يردلي اكسيون ما عادش اوتلت، يقول لي باش نكونكتيها للفيو كنترول نتاعك. اش اسم الميثود نتاعك؟ اذا باش نقولو btn hello كليك، نكليكي كونكت. لهنا يزيد لي الميثود هذا btn hello كليك، ويحط لي السندر اني التيب نتاعو اني. فور اكزامبل نحب انا وقت اللي كليكي هو نبدلها التكست نتاعها، ما عادش التريتمون هذا ما عادش يصير من الاول، معناتها من الاول باش يطفيش البوطون اسمها بوطون، وقت اللي باش يكليكي هو على البوطون باش يولي اسمه هلو. لهنا نعاود نتستي. لهنا البوطون تافيش تسمى بوطون، كي نكليك عليها باش يولي اسمه هلو. نجمو نعملو حتى ان كونتور، مثلا كي نكليك عليها يفيشيلي هلو هلو 2 هلو 3. نجمو نعملوها هكا. نجي عندنا نديكلاري لي فاريابل، نجربو نديكلاريو فاريابل جلوبال، نقولو مثلا var in i يقال 0. هنا كي باش يكليكي هو باش نحطلو نفيشيلو hello بلس الاي، والاي نقدمهم نقولو مثلا اي بلس يقال 1. كل مرة باش يفيشيلي hello مثلا hello 0 hello 1 hello 2. هنا يقولنا ما نجموش نعملو كونكاتيناسيون نتاع string مع entier، لازم هذايا نردوه string، والا نجمو نفيشيوها هكا نقولو اي كيما هكا تفيشة. نجربو نتستيوها توا. هنا من اللول اسمها بوطون، كي نكليكي باش تولي hello 0 hello 1 يمشي ينكريمونت hello 2. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، نكون تو وصلنا لاخر الفيديو، ومرة جاي باش نشوفو كيفاش ناخدو التكست من التكست فيلد هدايا ونفيشيوه فور اكزامبل في اللوج كيما هكا.